تبارك الله، ما شاء الله، ما شاء الله، نهار د الخير، تبارك الله، ما شاء الله. شو عاد هنا ما كيبانش بحال هكذا الواقع. دابا انا كنشوف تيبروري بزاف، نتوما ما كيبان لكمش. حتى نقرب شوية الكاميرا. شو تبارك الله، قوة البرودة تضبب، الزاج تضبب. ما شاء الله. فهادو هما الاجواء ديال الناس اللي وليداتهم في التاسعه، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم يا ربي. كيفاش عملتي كيف؟ لؤي، لؤي وريك. سبحان الله، شوفوا شوفوا الثلج، شوفوا هذا كامل الثلج، سبحان الله. شفتوا هذا كامل الثلج، سبحان الله. ننطلق ولا ما يبقاش باش ما يتاثروش. افران جات عندنا هاد العام، حنا ما مشيناش لافران، ولكن شوفوا افران جات. شوفوا سبحان الله، والله العظيم الثلج. كيزهق ياك. اجي عندك تزهق، عندك تزهق الوقت. والله الا الثلج. شوف شوف معايا واحد بحال. يلا. يلا. صباح النور. هذا هو النهار الاول ديال الامتحان الموحد ديال التاسعة، الله يعاون وليداتنا يا ربي. انا قلت له اي ضروري تفطر، لان نتوما عارفين الفطور ضروري في هذا النهار هذا. وطبعا عطيتو الزبيب وشوية ديال التمر حتى هما مهمين. الله يعاونك الحبيب. ماشي مشكل، نتسناو معاك. شحال الحبيب ديالي؟ الله يوفقك الحبيب. امين امين. شنو الاحساس ديالك اليوم اول نهار الامتحان ديال التاسعة اعدادي؟ شنو الاحساس ديالك بكل صراحة؟ حافظ مزيان؟ ملي حافظ ان شاء الله ما تخافش، كلشي يدوز بخير ان شاء الله. الله يعاونك والله يوفقك الغزال ديالي. امين. عرفتوا كيف وقع اليوم؟ اليوم لؤي عندهم واحد كما كتشوفوا، جا ال transport تعطل، ال ascenseur ما خدامش. واحد النهار واحد كاف الدروج الضو الفوق، الدروج الضو مقطوعين. يا ربي السلام. هاد النهار ما نحس بسم الله الرحمن الرحيم. واليوم النهار ده امتحان. كما كتشوفوا طلعت الدروج على رجلي حيت الضو اصلا ما كاينش، كاينش الضو. عرفتو طلعت من الدار كنجري الصراحة. واحد النهار لا حول ولا قوة الا بالله. نتمنى يدوز كلشي بخير. كما شفتوا لؤي اليوم عنده امتحان موحد. جي في الدروج حيت الدروج كما شفتوا الضو ما كاينش، ال ascenseur بما ان الضو ما كاينش حتى هو ما خدامش. الحمد لله جات موراه، الحمد لله الحمد لله اعتقنا الموقف في اخر لحظة، sinon كان عيضيع عليه امتحان. ما عرفت ما قدرتش نهضر معكم بقوة stress وبقوة طلعت الدروج وهبطتهم. جيت غير نعيط دابا في التليفون باش نهضر مع طارق ولا مع المديرة باش نشوف شنو كاين. ما عنديش connexion. طلعت 5 طبقات باش نقدر نصوني على شي واحد فيهم باش يعتقنا. mais الحمد لله في الاخر جات مورا المديرة الله يجازيها بخير، هي اللي داتو. الحمد لله والشكر لله. ومع العلم اننا صراحة نضنا مع الفجر، نوضنا بكري، لؤي صلى صلينا كاملين باش يراجعوا داكشي. Transport جا قبل الوقت، ما شفناهش، ما حيت حنا متعودين كيجي عندنا دائما في واحد الوقيته اللي كنهبطو كنجبرو. هاد المرة جا قبل الوقت ما عرفتش، تسنى دغيا ومشى بحالو، خصوصا ملي كيكونوا نهوره بحال هادو، امتحان ديال التاسعه. المهم امتحان en général محلي راه كتكون واحد الصدمه، واحد الرعبه incroyable. هو دابا صافي انا جبرتوني ان شاء الله، طلعت عاد باش نوجد الفطور. كما شفتوا نضت في الصباح بكري مع الفجر باش وجدت الفطور. لؤي فطر ومشى للبيرو ديالو بدا كيراجع صافي، وهبطنا في الوقيته اللي كيهبطوا فيها دائما. لسوء الحظ ال transport جا قبل منا، تسنى شي حاجة مشى بحالو. والحمد لله والشكر لله. وبعد ال sécurité الله يجازيه بخير، والله الا هو اللي شافني قال لي زعما شنو كتسنى، راه ال transport جا ومشى، باش قدرت ننقذ الموقف قبل الوقت، الحمد لله. بغيت نقول لكم الله يوفق وليداتكم والله يفرحكم بهم. نتمنى ان شاء الله نشوفوا وليداتي وليداتكم في اعلى المراتب. الله يمتعنا برداهم والله يرضى عليهم، الله يوفقهم في هذا النهار. فدابا جبرتوني غادي نوض ان شاء الله نوجد الفطور. صراحة هي باقي بكري شويه، ولكن نفطر انا ورانيا بقات معايا في الدار، ونشوف شنو غادي نعمل هذا النهار هذا، حيت خصني صراحة نوجد عاودي على بكري، بما ان اليوم لؤي غادي يخرج عاودي خصو يجبر الغدا واجدة، المسائل كلشي واجد، باش في العشية ان شاء الله يا ربي يجي راجع، حيت غدا ان شاء الله نهار ثاني ديال الموحد. الله يوفقكم. اليوم النهار الاول هذا كنصور معكم النهار الاول ديال الامتحان، يوم 3. فهادشي اللي وقع في الصباح كنت كن partager معكم vlog عادي حتى وقع هادشي، mais الحمد لله جات ظريفه. نتمنى ان شاء الله يا ربي ييسر ويسهل له في الامتحان ويسهل على جميع المسلمين. فنخليكم ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. اعانك الله، الله يعاونك. ديك الساعة صوني عليا في l'interphone. اتبقى معايا حتى تهدر صافي. OK ضروري. قطع هنا. صافي اليوم النهار الثاني، صافي اليوم النهار الاخر ان شاء الله، ياك؟ الله يعاونك. بعد النهار الثاني ديال الموحد جبرتوني هابطة عند لؤي، هو باقي نتا حيت كيتسنى هابطة عنده بيجامه. صراحة بارد الصباح. يلا الله يعاونك لؤي. السلام عليكم. المهم حنا اليوم هبطنا بكري صراحه، خافنا عندك يوقع بحال البارح، بقينا تقريبا شي 15 دقيقة وحنا كنتسناو هنايا، mais الحمد لله اليوم صافي جا في الوقيته حيت هبطنا بكري. المهم جبرتوني دابا طلع بحالي، الحمد لله مشى هذا النهار الثاني، الله يوفقه. غادي نطلع عند الباب شي نوع، حيت الصراحة واحد البرد اليوم صباح ماشي عادي تبارك الله. صباح الخير. انتكم ملي طلعت نعست ضربت واحد النعسه ما قدرتش نفطن. مع اليوم تبارك الله ما شاء الله واحد البرودة. اليوم الاربع نهار الثاني ديال الموحد بالنسبة للناس التاسعة، الله يوفقهم. صراحة عينا والله العظيم دا عينا في هذا الموحد، كتبقى تاتينا موليستاريا، كتبقى تاتينا موليسترا معاه على حسب امتحانات وداكشي. واخا انا الصراحة ما شفتش بزاف مع لؤي، ما شفتش مرة الصراحة ماشي بزاف حيت طارق شاف معاه كلشي مسكين، هو اللي تعذب، هو اللي ضرب تماره. اغلبية ديال المواد اللي علمية هو اللي شاف معاه كلشي، ماشي تقريبا كي شاف معاه كلشي مسكين، ضرب واحد تماره تعذب مزيان هذا الامتحان. ولكن نتمناو ان شاء الله النجاح ان شاء الله، وتكون فرحه ويهون هذا العذاب ان شاء الله. فحتى الوليدات حتى هما عياو الصراحة، والدروس بزاف، وحتى هما خصهم يرتاحوا يتنفسوا ان شاء الله. عملوا مجهود ونتمنوا من الله تكون النتيجة مزيانه باش تهم يرتاحوا بخاطرهم ان شاء الله باذن الله. فكما كتشوفوا البارح وقع واحد المشكل في الصباح، بسم الله الرحمن الرحيم، تعصبت انا بعدا. جينا نهبطوا في الصباح جبرنا ال ascenseur ما كاينش، الضو تقطع، mais هبطنا ال transport جا ومشى. المهم واحد الصباح ما عرفتش كيفاش داز، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن الحمد لله دركنا الموقف اخر لحظه، الحمد لله مشى في الوقيته ديالو. جبرتوني قلت لكم ملي طلعت حسيت بواحد البرد، ما بقيت واقفة تحت مع لؤي حتى مشى في transport، حسيت بواحد البرودة، غير دخلت نعست عاد فطنت. كما كتشوفوا عيني باقي متشبخين. دابا بركة بلا بلا بلا، خليني بركة ما تبقى بلا بلا علينا يسرا، ونوض كمل شغلك. غادي نمشي ان شاء الله نجمع كوزينه، ياك ماشي غادي نمشي انا في وسط كوزينه، غنجمع كوزينه ونرجع الغدا، من نعمل الغدا طيب ساعة نبارطاجي معكم شنو غادي نوجد. انا عارفه بزاف منكم كيحماقوا على هذه الاكلة، واليوم غادي نبارطاجيها معكم بالطريقة ديالي. عندنا هنايا بصله كبيرة مشلطه، معدنوس، مليحة، سكينجبير، خرقوم، الابزار، هادو يعني معلقه صغيرة. هنايا عندنا 250 غرام ديال اللحم، عندي تشيتشارو اللي مغسوله وكانت عندي في الثلج، وهنايا القوق عاد باش نقشره. فبقاو معايا تشوفوا الطريقة ديالي التحضير ديال هذا الطبق، الصراحة كيجي لذيذ وساهل. ما غادي نوجدو معكم على الطريقة الشمالية. بالنسبة للقوقه البنات، اذا بغيتو ما يكحلكمش خصكم تعملوا الليمون. انا شفتو ديك القوقات كيبانو كبارين ملي كتقشرهم رجعوا في تيتوين. المهم انا عملت هنا غير 3 حيت العيال ما كياكلوهمش غير انا وطارق، ولكن اذا بغيتو كمية كبيرة خصكم تجيبوا بزاف باش يخرج لكم بزاف، sinon كتبان لك القوقه كبيرة ملي كتقشرها. شوفوا النتيجة كترجع في تيتوا. وهي هذه الغديوه ديالنا صراحة كتجي سهلة ولذيذه. هنا غادي نشد معكم la vidéo، طبعا ما تنساوش اذا عجبكم la vidéo تخليوا لي like باش كتشجعوني ننزل لكم فيديوهات اكثر. وبالنسبة للناس اللي باقي ماشي مشتركين، اش كتسناو دابا؟ عملوا abonner وفعلوا زر الجرس باش توصلوا باي جديد، ونتلاقاكم فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.